السلام عليكم. Les nouveautés de la loi de finances 2019 هما هادو. بالنسبة للامبوليس عندنا لي نوفيل طو un résultat fiscal qui est inférieur à 300 000 dirhams, le taux est 10%. Un résultat fiscal اللي هي بين 300 ألف وواحد درهم وأصغر من أو تساوي مليون درهم 17.50% ومبقاتش 20. وغوزيتا فيسكال اللي كبر قطعا من مليون درهم 31%. بالنسبة هنا واحد لي طو سيبليمونتير عندنا بوغ لي زونتربريز établissement كريدي ولا بنك المغرب ولا كايز دو ديبو دو جيستيون ولا سوسيتي داسيغونس 37%. بالنسبة لي زونتربريز ارتيزانال ولا اكسبورتاسيون ولا مينير يعني ديال المناجم ولا هوتيليير ولا انسونيومون بريفي يعني المدارس الخاصة ولا سبورتيف بحال لي كلوب سبورتيف ولا بروموسيون ايموبيليير مناجع عقاري ولا اغريكول لوطو ديالهم 17.50%. بالنسبة لي زونتربريز كي جيرس اون اكتيفيتي فرانشيز ديكسبلواتاسيون يعني لا فرانشيز هنايا يعني شراكة ديال ليكسبلواتاسيون ديال التصدير durant 20 exercices يعني 20 عام سويفي يعني بلا ديك 5 سنين ديال الإعفاء الكلي exonération توتال هادو 8.75%. وتا بالنسبة لي سوسيتي دو سيرفيس أيون ستاتيو كازابلانكا فينانس يعني الشرط ستكون سوسيتي دو سيرفيس الشرط الوحيد أنها تكون عندها في الستاتيو ديالها كازابلانكا فينانس عندها 8.75%. بالنسبة لي زونتربريز ريجيونو ولا انترناسيونو ميم لي بيرو دو ريبريزونطاسيون هاد لي بيرو دو ريبريزونطاسيون ديال لي زونتربريز انترناسيونو à condition ayant le statut de Casablanca Finance City عندنا لوطو ديال لامبو ديالهم 10%. بالنسبة للجديد في لي زوبيراسيون عندنا طرا تعديل على الريغلومون اسبيس كي ديباس 5000 درهم باغ جور ولا فورنيسور و الشرط الثاني خصو يكون ما يديباسيش 50,000 درهم باغ موا ولا باغ لي فورنيسور ريانتيغراسيون لا ديفيرونس هادي كتبقى عادية من لا لوا القديم ولكن الجديد هو 5000 درهم و 50,000 درهم. بالنسبة لي زامورتيسمون دي زوموبيليزاسيون نون فالور ديديكتيبل اوتو دو 20% لوزاج 5%. هادي جديدة. بالنسبة لي زامورتيسمون دي زوموبيليزاسيون كوربوريل les amortissements des immobilisations corporelles بالنسبة les animaux vivants يعني الحيوانات الحية ou les produits agricoles non transformés يعني ولا المنتوجات الفلاحية الغير محولة هاد l'opération non déductible à l'exception يعني باستثناء كاين واحد الاستثناء هو transaction effectuée entre les commerçants يعني التبادلات اللي كطرا بين لي كوميرسون يعني خصو يكون عنده الصفة ديال التاجر كوميرسون ما عنده الصفة ديال التاجر كتبقى نون ديديكتيبل. عندنا بالنسبة لي ريديكسيون والثاني عندنا لي اوغمونطاسيون ديال السي ام يعني كوتيزاسيون مينيمال كانت 0.5% ولات دابا 0.75%. عندنا ريديكسيون دو لامبو لياس اون فافور ريديكسيون يعني كاين واحد الخفض من لامبو ديال لياس بالنسبة لهاد الشركات اللي هما الشركة اللي كتكون دارت لانسكريبسيون على بورس 25% pour les entreprises qui traduisent leur titre par l'ouverture يعني اللي تسجلات في لابورس في l'ouverture ديالها ولكن بشرط إلا كانت سيسيون دي سون تيتر اكزيستون يعني غير دخلات لابورس وبدات كتبيع في الأسهم ديالها ريديكسيون 25%. هاد ريديكسيون كيبقى 3 سنين pendant 3 ans consécutifs يعني 3 سنين متتابعة. عندنا 50% بالنسبة لي زونتربريز انترودويز لوغ تيتر على اون بورس باغ اوغمونطاسيون يعني هنا خصك تلاحظ هنايا انتربريز دخلات لابورس ولكن بدات كتبيع الاسهم تخفيض 25%. هنايا دخلات لابورس ولكن بدات كتشري في الاسهم اوغمونطاسيون دو كابيتال بدات كتشري في الاسهم
دو او مواه، يعني الشرط تكون على الأقل 20%. يعني رفعت من الكابيتال ديالها بنسبة 20% pendant 3 ans compté à l'exercice d'inscription en bourse. يعني هاد التخفيض هذا كيبقى 3 سنين كيتحسب من أول من الجيرسيس اللي تسجلات فيه في لابورس. عندنا 50% pour les entreprises où son capital détenu partiellement ولا totalement par l'État. يعني كي تخفيض 50% ديال الشركات اللي الكابيتال ديالهم مملوك جزئيا ولا كليا من عند الدولة، ولا مصلحة عامة كوليكتيفيتي بيبليك. او موان 50%. ملي كنقولو 50% كنهضرو على تيب دو سوسيتي سومي بيبليك. عندنا ولا الشركات اللي كيشاركوا في إنشاء، كيشاركوا في دعم الشركات الصغرى، يعني participation au capital des jeunes entreprises innovantes de nouvelles technologies. Le montant de la réduction égal à le montant d'impôt de la participation de capital de jeunes entreprises. يعني لو مونطون ديال المونطون باش غادي تخفض ليها لامبولياس، يعني المونطون غادي ينقص من لامبولياس كيساوي المونطون ديال لامبو. يعني داك لامبو داك المونطون يعني بحال نقولوا التيفيه ديالو. داك المونطون باش الشركات هي في الكابيتال ديال الشركات الثانيه كيتنقص ليها لامبو ديالو من هاد لامبو اللي تخلص. هذا هو الجديد اللي هنا، وان شاء الله مازال نزيد لكم الجديد الاخر في فيديو الثاني. شكرا.